السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي، أتمنى أن تكونوا في أحسن الأحوال. عندنا درس جديد وهو les 30 verbes les plus utilisés en français. 30 فعل الأكثر استعمالا في اللغة الفرنسية. هاد 30 فعل هذه راها هي الأكثر استعمالا في اللغة الفرنسية. يجب على كل مبتدئ أن يفهم هذه الأفعال واين يستعملها. يعني خصو يعرف امتى غيستعمل هاد لي فيرب ويعرف لا كونجيغيزون ديالهم. يعني انا غادي نعطيكم امثله في كل فيرب، غادي نعطي امثله وغادي نشرح. وهاد الافعال هادو يعني لا ضبطتيهم مزيان وعرفتي لا كونجيغيزون ديالهم، يعني غادا تسهل عليك اللغه الفرنسيه. غنعطيك بواحد 20% غادا تسهل. يعني علاش؟ لان هاد الافعال هادو هما اللي متداولين، يعني هما اللي الاكثر استعمالا. ولكن لما كنتيش عارف هاد لي فيرب هادو غيكون عندك مشكل كبير في اللغه الفرنسيه. نبدا على بركه الله. غنشوفوا الفعل الاول وهو لو فيرب اتر، فعل يكون. وغنشوفوا المثال الاول: جو سوي انتيليجون، انا ذكي. يعني جو سوي انتيليجون يعني جو سوي بليس ادجيكتيف. انتيليجون راه سي ان ادجيكتيف، يعني واحد الصفه. يعني الفعل لو فيرب اتر يعني كنستعملوه مع الصفات. يعني خصكم ضروري تعرفوا هاد الاستعمالات امتى كنستعملوا لو فيرب اتر، حيت بزاف كاين اللي كيخلط لو فيرب اتر مع لو فيرب افوار. يعني هنا في هاد الدرس ان شاء الله غادي تفهم مزيان امتى غتستعمل لو فيرب اتر وامتى غتستعمل لو فيرب افوار. Quand est-ce qu'on utilise le verbe être et quand est-ce qu'on utilise le verbe avoir. Je suis intelligent. هنا je suis intelligent. هذيك intelligent يعني راها صفة، هي صفة adjectif. Tu es content. أنت سعيد، يعني فرحان. Tu es content. يعني هذه هي سي ان adjectif. content سي ان adjectif يعني صفة. Tu es content. Tu es هو لو فيرب être مصرف فاش؟ في البريزون، في الحاضر. جو سوي او ماروك، انا في المغرب. يعني هنا لو فيرب اتر كيف قلنا يعني كيتستعمل مع الصفات، مع الصفه كنستعملوه مع الصفه، يعني باش كان مع الصفه. وثاني حاجه يعني كنستعملوه يعني بالنسبه للتموقع. يعني هنا جو سوي او ماروك، انا فينا بلاصه، انا في المغرب. يعني هناك خصني نستعمل لو فيرب اتر، يعني كنستعملوه الا بغينا يعني كنستعملوه مع الصفات وكنستعملوه يعني في التموقع. يعني التموقع ديالنا في شي بلاصه، مثلا جو سوي او ماروك، جو سوي ان فرانس، جو سوي ا كازابلانكا. يعني هنا كيحدد لنا التموقع. يعني الا بغينا نحددوا التموقع يعني كنستعملوا لو فيرب اتر. جو سوي سورتي، هنا لو فيرب، هنا ما بقاش فيرب لو فيرب اتر، هنا ولينا كنهضروا على فعل مساعد. يعني ولا غير كيساعدنا باش نصرفوا واحد الافعال. هذا هو المعنى ديال المساعد. ملي كتسمعوا لوكسيليير اتر يعني فعل مساعد. يعني هنا جو سوي سورتي، يعني هذا الفعل هذا لو فيرب اتر ولا هنا مساعد، يعني ساعدنا في تصريف لو فيرب سورتير. لو فيرب سورتير هنا مصرفينه في الباسي كومبوزي يعني في الماضي. يعني جو سوي سورتي، لقد خرجت، لقد خرجت. وغنشوفوا الفعل الثاني وهو لو فيرب افوار. جي ان ستيلو، المثال الاول وهو جي ان ستيلو، راه دائما يعني ملون بالازرق لو فيرب افوار يعني او بريزون. جي ان ستيلو، عندي، انا عندي قلم، عندي ستيلو. يعني دائما لو فيرب افوار امتى كنستعملوه؟ يعني الا بغينا نقولوا عندي شي حاجه، عندي ستيلو، عندي سياره، عندي جي ان بيسيكليت.
عندي بيكالا، عندي، يعني هاد لومو، يعني هاد الكلمه ديال عندي، يعني هنا خصنا نستعملو لو فيرب افوار، يعني الملكيه، ما يسمى بالملكيه، لا بوسيسيون. جي ان ستيلو، انا عندي قلم. جي ان فواتير، انا عندي سياره، عندي سياره. جي ان فواتير. جي ان بيسيكليت. جي لارجون، انا عندي الفلوس، عندي الفلوس. جي لارجون. يعني الا بغيتي تقول عندي شي حاجه خص تعمل لو فيغ افوار. جي 30 طون، عمري 30 سنه، عندي 30 عام. الا بغيتي مثلا كيسولك شي واحد كيقول لك شحال عندك من عام، غتقول ليه ودي جي مثلا 30 طون، جي 20 طون، جي 19 عندي. هذيك عندي دائما كنستعمل فيها لو فيرب افوار. انا عندي 30 سنه، او لا عمري 30 سنه، ولكن هنا يعني باش تفهموا مزيان، يعني دائما عندي، بغيتي تقول عندي ديما جي، ديما جي. كتبدا بلو فيرب افوار، كتصرفو في لو بريزون. جي 30 طون، جي ان ستيلو، جي ان فواتير، جي ان بيسيكليت، الى اخره اكسيتيرا. جي مونجي ان بوم، جي مونجي ان بوم، اكلت تفاحة. هنا لو فيرب افوار كنبداو كيولي ان اوكسيليير، هنا غنبداو نصرفوه مع دوطخ فيرب، يعني افعال اخرى. جي مونجي، هنا صرفنا لو فيرب مونجي او باسي كومبوزي، يعني هنا استعملنا لو فيرب افوار، هنا ولا ان اوكسيليير، ولا غير مساعد، ولا فعل مساعد، ما بقاش فعل. جي مونجي ان بوم، يعني هادو هما الحالات اللي كنستعملوا فيهم لو فيرب افوار. جي مونجي ان بوم، اكلت تفاحة. وهناك حالات اخرى، مثلا كتلقاو مثلا إليا، هناك، نقولوا هناك او يوجد. إليا il y a plusieurs choses, il y a d'autres choses à faire، هناك أشياء أخرى يجب أن أفعلها. مثلا il y a، يعني il y a هناك، يعني هذو هما الحالات اللي كنستعملوا فيهم لو فيرب avoir. غنزيدو d'autres exemples. جي سومي، يعني كتقول مثلا أنا فيا النعاس، مثلا جي سومي، ولا أحس بالنوم، ولكن نقولوا مثلا أنا فيا النعاس، عندي فيا النعاس، يعني كنستعملوا دائما لو فيرب افوار. جي سومي، فيا النعاس مثلا، او لا احس بالنوم. جي بور، فيا الخوف، فيا الخوف، او احس بالخوف، فيا الخوف، فيا النعاس، يعني هنا كنستعملوا لو فيرب افوار، انا خائف او لا فيا الخوف. جي فخوا، فيا البرد مثلا، فيا البرد، يعني خصني نستعمل لو فيرب افوار. هذيك فيا خصكم تستعملوا فيها لو فيرب افوار. جي دائما جي. هادو هما الحالات اللي كيتستعمل فيهم لو فيرب افوار. احس بالبرد او لا فيا البرد، فيا. جي فيا الجوع، يعني خصني ندير خصني نستعمل لو فيرب افوار. جي انا جائع، انا جائع. وغنشوفوا الفعل الثالث وهو لو فيرب فير. Je fais mon travail avec beaucoup de passion. أقوم بعملي بشغف كبير. Je fais mon travail avec beaucoup de passion. هنا je fais، on a fait la conjugaison de verbe faire au présent. Je fais، on dit je fais، يعني كندير، يعني je fais كندير، أفعل، أقوم. je fais دائما كنقول je fais. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, il faisait. Il fait beau. هنا يعني بالنسبة لحالة الطقس كنستعملو أيضا لو فيرب فير. il fait beau، الطقس جميل، il fait beau. الفعل الرابع وهو dire. Il dit la vérité، إنه يقول الحقيقة. il dit la vérité.
الفعل الخامس وهو يذهب aller. Je vais bien. أنا بخير. Je vais bien. ولكن لا يجب أن نقول je suis bien. العديد من الأشخاص يخطئون، يرتكبون هذا الخطأ، يقولون je suis bien وهي جملة خاطئة 100%. يجب أن نقول je vais bien et non pas je suis bien. C'est faux. Je vais bien. أنا بخير. Je vais à Casablanca. أنا ذاهب إلى الدار البيضاء. يعني je vais هي ذاهب. أنا ذاهب. يعني هنا كيحدد لنا الانتقال. هنا لو فيرب aller كيحدد لنا واحد الانتقال. في الحالة الأولى وصف لنا الحالة، يعني كيوصف واحد la situation. Il décrit la situation d'une personne. Je vais bien. الحالة الثانية يعني كيحدد لنا واحد الانتقال، يعني الذهاب. Je vais à Casablanca. أنا ذاهب إلى الدار البيضاء. وهنا كيحدد لنا je vais faire ce travail demain. هنا لو futur proche. هنا المستقبل القريب، يعني الا بغينا نستعملو كنا شي حاجه، بغينا نستعملو يعني شي حاجه يعني غادي نديروها مثلا في واحد المستقبل قريب، يعني قريبا، يعني كنستعملو دائما لو فيرب aller. je vais faire. يعني je vais faire. سأقوم بهذا العمل غدا. سأقوم. سوف أعمل. سوف أزور. يعني دائما هنا نستعمل لو فيرب aller au présent. je vais faire. يعني كيتسمى المستقبل القريب، وهو باللغة الفرنسية لو فيتير بروش. الفعل السادس وهو voir. يشاهد أو يرى. Je vois les étoiles dans le ciel. أرى النجوم في السماء. هنا je vois c'est le verbe voir au présent. Il y a أرى. Tu vois ce que je veux dire. ولكن هنا في الجملة الثانية المعنى ديالو جا مختلف على يشاهد أو يرى. tu vois هنا جا المعنى ديالو هي أتعرف. يعني جا المعنى ديالو أتعرف. tu vois ce que je veux dire. أتعرف ما أقصده. يعني هنا المعنى ديال لو فيرب voir جا وهو المعرفة، يعني عنده علاقة بالمعرفة. tu vois يعني تعرف، ما جاش هو تشاهد أو ترى. الفعل رقم 7 لو ساتيام فيرب savoir يعلم. je ne sais pas comment faire. je ne sais pas comment faire. je sais هي je sais tu sais. donc c'est le verbe savoir au présent. لا أعرف كيف أفعل. je ne sais pas. هنا درنا النفي. je ne sais pas comment faire. النفي la négation. je sais comment faire يعني أعرف كيف أفعل. لا أعرف كيف أفعل هي je ne sais pas comment faire. دائما التصريف ديال الفعل راه كنلونو بالازرق، باللون الازرق. je sais يعني في au présent le verbe savoir. je sais tu sais il sait nous savons vous savez ils savent. الفعل رقم 8 pouvoir يستطيع. tu peux m'appeler quand tu veux. بإمكانك الاتصال بي في أي وقت. tu peux c'est le verbe pouvoir au présent. الفعل التاسع وهو falloir يجب. il faut que tu viennes. il faut que tu viennes. من الضروري أن تأتي. il faut يعني c'est le verbe falloir au présent، ولكن هذا لو فيرب هذا
يعني عند هو حاله استثنائيه. هما كاينين بزاف ديال الافعال، ماشي غير هو، كاين بزاف ديال الافعال اللي كيتصرفوا غير في التروازيام بيرسون دي سانغيليي، بحال هاد لو فيرب هذا، لو فيرب فالوار كيتصرف غير في تروازيام بيرسون دو سانغيليي، في البريزون، في لامبارفاي، في الباسي كومبوزي. يعني il faut il fallait il a fallu. يعني ما يمكنش نقولوا مثلا جو فو تي فو، لا سي فو. دونك هنا كاينين هاد لي فيرب هادو تا هما غنشوفوهم يعني مستقبلا ان شاء الله غادي نشوفوهم. يعني كيتصرفوا فقط في التروازيام بيرسون دي سانغيليي، ماشي بحال الافعال الاخرى. مثلا بحال لو فيرب سافوار، مثلا اون دي جو ساي تي ساي il sait nous savons vous savez ils savent. non، هذا كيتصرف فقط في لا تروازيام بيرسون دي سانغيليي. غنشوفوهم هاد الافعال ان شاء الله مستقبلا. il faut partir il faut partir. يجب الذهاب. il faut partir مثلا il faut partir maintenant. يجب الذهاب الآن. دونك حنا صرفنا دابا هنا مثلا في هذا المثال الثاني، يعني صرفنا لو فيرب فالوار او بريزون. دونك لو دوزيام فيرب نورمالمون على حساب القاعده ما خصوش يتصرف. il doit rester à l'infinitif، خصو يبقى في الانفينيتيف، يعني ما خصوش يتصرف. الفعل العاشر وهو يريد. يريد vouloir. je veux travailler dans une société. أريد العمل في شركة. je veux travailler dans une société. أريد العمل في شركة. الفعل 11 venir يأتي. il vient avec ses parents. يأتي مع والديه. il vient du Maroc. il vient du Maroc. إنه يأتي من المغرب. je viens de finir mon travail. لقد أنهيت عملي. هنا بالنسبة للمثال الثالث وهو هذا كيتسمى لو باسي غيسون. هو ماشي بحال هو واحد الماضي حديث كما هضرنا على المستقبل القريب. هنا يعني في اللغه الفرنسيه كاين واحد الحاجه سميتها مستقبل حديث. ما معنى مستقبل حديث؟ مثلا كيجي عندك مثلا صاحبك كتقول له ودي يلا، كيقول لك كتقول لي مثلا يلاه ساليت العمل ديالي، جو فيان دو فينير مون طرافاي. هذا هو اللي كنسميه باللغه الفرنسيه المستقبل الحديث. يعني حيت كاين في اللغه الفرنسيه لو باسي كومبوزي، لو باسي سامبل، لامبارفاي، لو بليسكو بارفاي، وكاين لو باسي ريسون، وهذا كيتسمى لو باسي ريسون. جو فيان دو فينير، جو فيان دو تيرميني مثلا. يعني بحال اللي كتقول لي مثلا لقد انهيت عملي بعد قليل، يلاه كي ساليت الخدمه ديالي، يلاه كي ساليت، يلاه كي مثلا دوزت، يلاه كي غسلت يديا. يعني هذا كيتسمى ب لو باسي ريسون، الماضي الحديث، لو باسي ريسون. عقلوا عليها مزيان هاد القضيه هذه. الفعل 12 prendre يأخذ. il prend beaucoup de temps. إنه يأخذ وقت طويل. je prends mon petit déjeuner à 7 heures tous les matins. أتناول فطوري في الساعة 7 كل صباح. الفعل 13 arriver. il arrive à l'heure au travail. يصل إلى العمل في الوقت المحدد. je n'arrive pas à faire cela. لا أستطيع فعل هذا. 14 croire يعتقد. je crois qu'il est intelligent. je crois qu'il est intelligent. أعتقد أنه ذكي. je te crois أصدقك. لكن هنا لو فيرب كخواغ المعنى ديالو كيتبدل على حسب الجمله.
يعني هادو هما الجمل اللي عطيتكم دابا، يعني هما اللي الحالات ديال لو فيرب كخواغ، يعني المعاني ديالو جو تو كخوا اصدقك، يعني ما بقاتش بانها اعتقد. هنا جو تو كخوا اصدقك تعني اصدقك. لا كنتي كتهضر مع صاحبك ولا مع الصديق ديالك، يعني كتقول ليه جو تو كخوا، كيكون كيهضر وكتقول ليه جو تو كخوا اصدقك، يعني في داكشي اللي قال يعني راك صدقتيه. جو تو كخوا يعني ما كيعنيش الاعتقاد، كيعني الصدق، يعني صدقتي واحد الانسان. جو تو كخوا. جو كخوا اون ديو، هنا انا اؤمن بالله، يعني هنا يعني الايمان، يعني عنده علاقه بالايمان، يعني اؤمن بالله. الفعل 15 متر يضع. جو مي لارجون دون ما بوش، اضع المال في جيبي. جو مي لارجون دون ما بوش. 16 باسي يمر. il passe un examen de français. هنا جا المعنى ديال لو فيرب باسي هي يجتاز، يعني كيدوز في الامتحان. يعني كتقول لي مثلا كيسولك مثلا شي صاحبك، كتقول لي مثلا راه كيدوز في الامتحان دابا، راه كيدوز في امتحان اللغه الفرنسيه. il passe un examen de français، يجتاز، انه يجتاز الان امتحان اللغه الفرنسيه مثلا. يعني هنا ماشي عنده المعنى ديال يمر، عنده المعنى ديال يجتاز. هنا لو فيرب باسي عنده المعنى ديال يجتاز. جو باسغي تو فوار دومان، سآتي لأراك غدا. يعني هنا المعنى ديالو كيتغير. جو باسغي تو فوار دومان، سآتي لأراك غدا. il passe devant la maison، يمر أمام المنزل. هنا جا المعنى ديال لو فيرب باسي، وهو المعنى ديالو يعني يمر، يعني المعنى ديالو il passe، يعني سوف يمر يعني أمام المنزل. il passe أمام يمر أمام المنزل. il passe devant la maison. passe-moi le sel s'il te plaît، أعطيني الملح من فضلك. هنا لو فيرب باسي جا المعنى ديالو هي اعطيني، يعني كتكون مثلا بارك في شي في ان ريستورون، وكتقول للسيد، كتقول ليه مثلا نعطيك الملحه. باس موا لو سيل سيل تو بلي، يعطيني الملح من فضلك. يعني هنا اعطيني يعني كتعني لو فيرب باسي يعني اعطيني، يعطي. 17 لو فيرب دوفوار يجب. Je dois partir maintenant، يجب أن أذهب الآن. يجب. Je dois partir maintenant. Le verbe devoir au présent, je dois. Je dois, tu dois, il doit. Nous devons, vous devez, ils doivent. C'est le verbe devoir au présent. الفعل 18 parler يتكلم. Je parle couramment l'anglais et le français. أتكلم الإنجليزية والفرنسية بطلاقة. 19 trouver يجد. J'ai trouvé mon stylo، لقد وجدت قلمي. J'ai trouvé mon stylo. 20 donner. Donne-moi ce stylo s'il te plaît، أعطيني هذا القلم من فضلك. Donne-moi ce stylo s'il te plaît، أعطيني هذا القلم من فضلك. Je te donne un coup de main. Je te donne un coup de main، أعطيك يد المساعدة. 21 comprendre. Je comprends le français. Je comprends c'est le verbe comprendre au présent. أنا أفهم الفرنسية. 22 connaître يعرف. Je connais cette chanson، أعرف هذه الأغنية. Je connais c'est le verbe connaître au présent.
Je connais, tu connais, il connaît, nous connaissons, vous connaissez, ils connaissent. Je connais personne ici. هنا لا أعرف أحدا هنا. Je connais personne ici. Je ne connais pas cet homme. لا أعرف هذا الرجل. 23 partir يغادر. Je partirai demain. سأغادر غدا. Je partirai demain. 24 demander يطلب. Si tu ne sais pas, demande au professeur. إذا كنت لا تعرف اسأل المعلم. هنا demande راح مصرف في لامبيراتيف. مصرف في لامبيراتيف بريزون من طبيعة الحال. حيت بزاف كاين اللي غادي يشوفو غيقول لك يعني راه ما كاين ماشي او بريزون. حيت كون كان او بريزون غنديرو تي يعني دوموند غتكون عندها اس تي دوموند مثلا. ولكن هنا لو فيرب دوموندي راه مصرف في لامبيراتيف يعني اسأل المعلم. دوموند او بروفيسور يعني فهو امبيراتيف. سي لامبيراتيف. 25 تونير يحمل. جو تيان سو ليفر. احمل هذا الكتاب. هنا يعني تونير يعني عنده المعنى ديالو يعني يحمل. جو تيان سو ليفر يعني احمل هذا الكتاب مثلا بين يدي مثلا. جو تيان سو ليفر دون مي مان باغ اكزومبل. 26 ايمي يحب. جيم ميزامي. جيم ميزامي احب اصدقائي. 27 بونسي يظن. Je pense que nous devons partir. أظن يجب أن نذهب. Je pense que nous devons partir. Je pense beaucoup à toi. أفكر فيك كثيرا. 28 rester يبقى. Nous restons à la maison ce week-end. سنبقى في المنزل في نهاية هذا الأسبوع. 29 manger يأكل. Il mange du pain tous les jours. يأكل الخبز كل يوم. وآخر فعل وهو appeler ينادي. Je m'appelle mes amis tous les jours. أتصل بأصدقائي كل يوم. وشكرا لكم وأتمنى أن تشتركوا في القناة إذا أعجبكم الفيديو وإلى اللقاء.